هنا كنت كنوريكم، كنت عواله باش نلوح الفيديو قبل ما نساليو، ساعة ما كتبش. كنت كنوريكم فين غنكونوا، قلت لكم راه هنا في الطابق الثاني، على الدخلة كطلعوا الدروج كتلقاوني انا، كتلقاو en face ليا كانت منى التاويل اللي كانت كتبيع les bodies واعرين الصراحة، فنين، شي laine، شي حاجة حرير، la soie، داكشي غزال عندها صراحة، وبنت الناس وبنت الخير كتعاون كلشي. وهادي سيناز، هاد سيناز الله يعمر ليها الدار، سميتها حتى هي سيهام بحالي، الله يعمر ليها الدار صراحة. دارت معايا شي حويجات فنين، شي حويجات زوينين دارتو معايا، ما ننساش خيرها صراحة، الله يعمر ليها الدار. من هذا الفيديو تنقول لك سيهام شكرا بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله ضروري غادي نتشوفوا ان شاء الله وفي ساعة زوينة ان شاء الله يا ربي. المهم درت لكم دويره هكا على ال centre بداكشي شنو فيه نتوما، فيه عبايات، جليلبات، مخاوير، عطور، parapharmacie، يعني. وخديتها زعما وثمن مناسب، ماشي غالية صراحة، زوين داكشي بزاف. ومرحبا بالناس اللي جاو وجاو عندي ونقشوا وتقداو من عندنا، كنشكركم بزاف. وهادشي اللي كاين. المهم انايا درت لكم هنايا دويره باش تعرفوا اشنو كان فيه. شوفوا البنات، شوفوا الجليلبات كي دايرين، داكشي فن غزال صراحة، والاثمنه مناسبة. وكيف ما قلت لكم كانت تجربه زوينة، تعرفنا على ناس، تلاقينا ناس جداد، تعاوننا مع بعضياتنا، ضحكنا، نشطنا، كل واحد ومنين جاي الصراحة. كاينين ناس ماشي من كازا، كاينين ناس جايين من مراكش، من طنجة، كل واحد ومنين جاي. اللي لاقانا هاد ال centre اللي جمعنا. خدمات المعرض وكانت لهادو les stands على حساب الناس اللي جايبين السلعة ديالهم وكيكريوها تيبيعوها، كل خدا بلايصه ديالو كيبيعو يشري. هادشي اللي كاين البنات، وغادي نخليكم مع باقي الفيديو، باقي شوية ديال النشاط. كنتمنى الفيديو يعجبكم ان شاء الله. السلام عليكم. Nothing.